الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 16 من يوليو، واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في مدينة كوستانتينيفكا، وكذلك يشن هجوما واسعا في القطاع الغربي لزابوروجي، فيما الأوكران أحرزوا تقدما في شرقي مقاطعة زابوروجي. أما فيما يتعلق بالجبهات الأخرى فكانت الوحدات الروسية تواصل التقدم في اتجاهات سومي وغيرها. فما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. وسنتحدث أيضا عن شمال مقاطعة دونيتسك حيث تقدمت الوحدات الأوكرانية. تابعوا الفيديو، شاركوه ليستفيد الأصدقاء، حاولوا أن تساعدوا أصدقائكم في الحصول على المعلومات على هذا الفيديو وغيره من الفيديوهات التي أنشرها. وتذكروا نشرت ظهرا حول موضوع إقالة وزير الدفاع الأوكراني، أتمنى أيضا مشاهدته. ولنبدأ من مدينة كوستيانتينيفكا. الوحدات الروسية تمكنت من التقدم في هذا الاتجاه. كما تلاحظون الجيش الروسي سيطر على هذه المنطقة هنا باللون الزهري. هذه المنطقة يعني كما تلاحظون كان الأوكران يتمركزون في هذا المكان، وكانوا يحاولون قدر الإمكان البقاء فيه لأطول فترة ممكنة، فيما كانت الوحدات الروسية تضغط طوال الوقت بهذا الاتجاه منذ فترة طويلة. التقدم الروسي كان بعمق 750 مترا وبعرض 700 متر. الوحدات الروسية في مدينة كوستانتينيفكا تسيطر مع هذا التقدم على 97.64%، فيما باقي المنطقة هنا تحت السيطرة الأوكرانية بشكل كامل، وصولا إلى الحدود الإدارية في هذا الاتجاه وفي المنطقة هنا. دعوني أذكركم أنه رغم التعزيزات التي أرسلها الجيش الأوكراني منذ أسبوع تقريبا أو أقل إلى هذه المنطقة، واصل الجيش الروسي تحقيق وإحراز مكاسب في هذا المكان في هذه الاتجاهات على اختلافها، سواء في المنطقة هنا أم سابقا في هذه الاتجاهات أو اليوم هنا في الوسط. الوحدات الروسية تواصل نشاطها في المنطقة، لكن هذا ليس وحده، بل هناك عمليات في المنطقة المحيطة مستمرة من قبل الجيش الروسي على كامل هذا الامتداد بين شزيفيار وكوستانتينيفكا، وأيضا في الجهة الغربية حيث لا تزال العمليات مستمرة في هذا القطاع. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه القطاع الغربي لمدينة زابوروجي، كانت الوحدات الروسية قد شنت هجوما مضادا. نحن نتحدث بين القطاع الغربي تقريبا وباتجاه أوريخيف. الجيش الروسي تمكن من السيطرة على قريتين مالي شيرباكي وشيرباكي. التقدم الروسي في هذه المنطقة كان على كامل هذا الامتداد، هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ كحد أقصى 2.8 كيلومتر بامتداد 7 كيلومترات. الوحدات الروسية كانت تتحرك لحسم المعركة بقوة وبسرعة في اتجاه شيرباكي واستكمال السيطرة على الخروقات أو المناطق التي كانت قد اخترقتها الوحدات الأوكرانية في وقت سابق في الجزء الغربي في هذه المنطقة. الجيش الروسي استرد السيطرة على هاتين البلدتين وعلى المنطقة المحيطة. لكن يجب معرفة أمر، ما هو؟ الجيش الروسي لا يكتفي فقط بالهجوم في هذا الاتجاه، بل العمليات لا تزال مستمرة كما شرحت لكم باتجاه ستيبنوهيرسك وباتجاه لوكانيفسكي وعلى طول المنطقة هنا، ومن ستيبوفي على طول هذا الطريق باتجاه نوفو ياكوفليفكا وباتجاه بافليفكا. وبالتالي من تابع الفيديوهات السابقة يعلم أنه كان هناك هجوم روسي واسع في هذه المنطقة، يحاولون من خلاله استعادة السيطرة على مقاول المنطقة هنا شمالا. وكذلك الأمر تستمر الضربات في هذا الاتجاه على طول الساحل الموجود على هذا النهر. تحاول القوات الروسية أيضا التقدم نحو هذه المنطقة بريمورسكي. أما على صعيد العمليات في اتجاهات القطاع الشرقي، هنا تمكنت الوحدات الأوكرانية من الاختراق باتجاه هيركي والسيطرة على منازل في القسم الغربي منها. كما تلاحظون ثلث القرية تحت السيطرة الأوكرانية. التقدم الأوكراني كان على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون أمامكم. نتحدث عن تقدم بعمق أقصاه 1.68 كيلومترا بامتداد أكثر من 3 كيلومترات. الوحدات الأوكرانية
تواصل شن هجومها المضاد. هذا الهجوم لا يهدأ، يركز الأوكران بشكل كبير على مواصلة تحقيق مكاسب في هذا القطاع، ولو كان ذلك يعني مؤجلا نوعا ما المقصود بهذا؟ مؤجلا يعني أحيانا تلاحظون أن الجيش الروسي يتقدم ويضغط ويسيطر على بلدات، ثم يعني تتخذ القوات الأوكرانية وضعية الدفاع، ثم فورا تشن القوات الأوكرانية هجمات مضادة. وفي أحيان كثيرة يكون الطرفان يهاجمان قرب بعضهما البعض. دققوا بهذا الكلام، قرب بعضهما البعض في محاولة لتحقيق مكاسب سريعة. العمليات اليوم تمتد على كامل هذا القطاع بين الطرفين، والأمر ليس بالسهل على أي منهما. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، دعونا نتحدث عن شمال دونيتسك، حيث عادت الوحدات الأوكرانية تتقدم بعد نوع من الاستقرار في خريطة السيطرة، ولكن لم يكن هناك استقرار في الاشتباكات، فكانت متواصلة ودائمة، وضغط كبير من الجيش الأوكراني الذي يولي اهتماما لهذه المنطقة. سأشرح لماذا. التقدم الأوكراني كان على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون أمامكم. نحن نتحدث عن تقدم بعمق 960 مترا بامتداد أكثر من كيلومتر. الوحدات الأوكرانية تخوض معركة مع الوحدات الروسية من منزل آخر في هذا الشارع الموجود هنا، وفي هذا الشارع الذي دخلته. أيضا في الجهة الشمالية والغربية القوات الأوكرانية كان هناك انتشار، وتحاول الضغط باتجاه نوفي واستكمال السيطرة عليها. السيطرة على نوفي قد يشكل مركز إمداد يعني يربط باقي المناطق الموجودة في المناطق الخلفية، ويضغط على الخطوط الدفاعية للوحدات الروسية. وكما لاحظتم وكما أشرت لكم منذ مدة، هناك بلدات في هذا الاتجاه، ثم لاحقا أقرب بلدات توجد في هذه المنطقة. لذلك يعني يحاول الجيش الأوكراني السيطرة على نوفي، ولاحقا التقدم في العمق والضغط على جبهة ليمن. يعني الأوكران يحاولون مواصلة إبعاد الجيش الروسي عن شمال مقاطعة دونيتسك. لا يريدون أن يصل الجيش الروسي حتى نهاية المقاطعة في الجهة الشمالية عند هذا الخط باللون الزهري، وبالتالي هذا هدف هام بالنسبة لهم. وأيضا دون ننسى استمرار العمليات في مدينة نمن، حيث كلا الطرفان يواصلان شن هجماتهما. أما فيما يتعلق بجبهة سومي، فالوحدات الروسية في هذه المنطقة تواصل تقدمها، وقد كان الجيش الروسي قد فرض السيطرة على هذه المساحة الإضافية في هذا المكان كما تشاهدون. هذا التقدم أمامكم كان بعمق الكيلومتر وبامتداد 2.36 كيلومترا. العمليات في هذه المنطقة الجيش الروسي مستمرة، ومن تابع الفيديوهات التي نشرتها في وقت سابق، يعني تحديدا الفيديو الصباحي، يعلم أن الجيش الروسي دخل أولانوفي. الوحدات الروسية تحاول استكمال السيطرة داخل البلدة، وتعمل على إغلاق المناطق الموجودة هنا، يعني إغلاق هذا الجيب، ربط مناطق السيطرة هذه ببعضها البعض، والضغط قدر الإمكان على الجيش الأوكراني. أما فيما يتعلق بالضربات، الضربات مستمرة، واليوم لدينا معركة منذ أيام في البحر، سواء باتجاه أوديسا أو باتجاه بحر أزوف. كلا الطرفين في هذه المناطق يحاولون يعني استهداف السفن الخاصة بالطرف الآخر. معركة ليست بالسهلة، وفي ظل الحرب المتقدمة أيضا الأمر ليس سهلا وجود المسيرات واستهداف هذه السفن. أما فيما يتعلق بموضوع يعني تبادل الأسرى وغيره، فكان هناك عملية تبادل بين الروس والأوكران، حيث جرى تبادل جثث جنود. الروس أعطوا الأوكران 501 جثة للجيش الأوكراني، واستلم الروس في المقابل رفاته 31 جنديا. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سأوفقكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وأدعوكم مجددا لدعم القناة بكافة الوسائل، خاصة مشاركة الفيديوهات، رجاء يعني ليعتبر كل شخص من حضرتكم أن القناة تعنيه. وهي شكرا على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.